منوعات الراديو، حصريات درامية. محكمة! فتحت الجلسة وهي مخصصة لمرافعة النيابة، فلتتفضل. هيئة المحكمة الموقرة. قضيتنا اليوم من القضايا حديثة العهد بالمجتمع، وإلى الآن لم نعرف إلى أي مدى سيكون استفحالها ومدى تأثير نتائجها على البنية الاجتماعية بل والسياسية والدينية. لن أطيل على سيادتكم، حيث بدأت أحداث هذه الواقعة برنين التليفون في وقت متأخر من الليل بمنزل الدكتورة مكارم الصفتي. ألو. مساء الخير يا طنط، أنا أسفة قوي، واضح إن أنا صحيت حضرتك من النوم. خير يا بسنت، مالك يا بنتي؟ أصل إحنا دلوقتي الساعة 3 وطارق نزل من عندنا الساعة 11 وقال لي أول ما هيوصل هيكلمني على طول، لا اتكلم ولا الموبايل بتاعه بيرد. والله أنا نمت بدري وما حسيتش بيه راجع إمتى. دقيقة واحدة هشوفهولك. مش موجود يا بسنت. ما رجعش لحد دلوقت ولا بيرد على الموبايل، وبعدين بقى في القلق ده. الغايب حجته معايا يا حبيبتي، وإن شاء الله خير. أول ما يرجع هخليه يكلمك. يا ريت وحياتك يا طنط. باي باي. أكيد متخانقين وحب يقلقها، بس ده بيقلقني كده معاه. رنات وما بيردش، وبعدين معاك يا طارق. أحاول تاني. إيه ده؟ أنا زي ما بكون بسمع رنات الموبايل بتاعه. الله، ده صوت الموبايل بتاعه قريب من باب الشقة. يكونش الموبايل وقع منه وهو ما خدش باله. ايه ده؟ طارق! طارق! وايه الدم ده؟ ابني! احنا بنتمنى نجاح العملية لطارق عشان يقوم لنا بالسلامة ويقول بنفسه مين اللي عمل فيه كده. زي حضرتك ما سمعت من الدكاترة، الأمل في نجاح العملية ضعيف. وده حبيب قلبي دماغه اتهتكت من شدة الضربة. يعني حتى لو العملية نجحت محدش يعرف ممكن تكون توابعها ايه. يعني اللي وجه الضربة لطارق قاصد قتله، أو في أسوأ الفروض إصابته بعاهة مستديمة. دكتورة مكارم، حضرتك بتتهمي حد معين بمحاولة قتل ابنك؟ هتندهش لو قلت لك إني بتهم نفسي. ومش هندهش إطلاقا لو قلت لي إزاي. أنا كان عندي إحساس إن في شيء عنيف هيحصل حواليا. طيب ما نفك اللغز ونوضح أكتر. أنا في رأيي إن العنف دايما بيبقى نتيجة وعمره ما كان سبب، واللي حصل لطارق أكبر تفسير لوجهة نظري. كلام نص واضح. خلينا في جزئية التوقع. حضرتك توقعتي قتل ابنك أو محاولة قتله بناء على إيه؟ بناء على 3 حاجات خاصة بيا، وال3 حاجات دول سببوا لي مشاكل مع طارق، وسببوا لطارق مشاكل مع الناس، وكانت النتيجة الشروع في قتله. بدل ما نلف وندور يا ريت نبقى أكثر تحديدا. تقصدي إيه بال3 حاجات الخاصة بيكي؟ ومين الناس اللي ليهم مشاكل مع طارق؟ أنا هحكي لحضرتك التفاصيل الخاصة بحياتي أنا وطارق، يمكن تقدر تفهمني أكتر. طيب اتفضلي احكي. عندك ربع ونص مشاكل ومعاك ربعين فشه وطحار. عاوز طبق لسان وشوربه واحد مكرونه. عينيا، وما تنساش الجوهره ونص كرة وفتة بالعساعيس. جعان يا معلم حمدون. انت فين يا شلوفة؟ حد خطفك ولا ايه؟ بقول لك جعان، هتوكلني ايه؟ خلص اللي انت عايزه، بس هتدفع ولا زي كل مرة؟ زي كل مرة، بس الأول اديني الشندوتش شوربة اتصبر بيه. طب بص يا شلوفة، عربية السقط وصلت اهي، هتروح تنزل اللي عليها وبعدين تعالى خد اللي انت عايزه. انت تؤمر معلمي. هاتي ولا راس العجل اللي شبهك دي. ايه ده؟ مش تحاسب ياما
كده يا حمار، غرقتنا دم ووساخه بالقرف اللي انت شايله ده. امشي غور من هنا يلا. طب ما تزعقش، ايه يعني خبطت في وشكم غصب عني؟ انت حيوان، والمفروض انك ما تتسابش كده، لازم تتحبس في مصحة ولا في سجن ولا في اي داهية حتى. يا حيوان، رميت عليا معدة البقرة. عاجبك كده يا حمدون؟ يعني اعمل فيك ايه انت والمصمت بتاعك ده؟ مش كفايه الريحه والزحمه، كمان بتشغل هطل وقلالات الادب. حقك عليا يا دكتور طارق، انت وخطيبتك حقك عليا. حضرتك سيدي العارفين ان شلوفة مش متظبط، وليس على المجنون حرج. نعم يا اخويا، يرمي الزباله بتاعتك في وش الناس ويغلط فيهم وكمان بتدافع عنه. على العموم نهايه القرف قربت، ويعني بقى قربت ولا بعدت انا ما بتهددش. حضرتك عاوز تقبل اعتذاري اقبله، مش عاوز انت حر. وست والدتك هي اللي جابت شلوفة هنا، وهي برضو اللي مخلياني موجود هنا، يعني كلامي وكلامك يبقى معاها. ما اقدرش امشي شلوفة من هنا، اوديه فين؟ هرجعيه المستشفى تاني يا طنط. جرى ايه يا دكتورة بسنت؟ ما انت عارفة المستشفى فيها اللي مكفيها. بس حضرتك كنت المديرة وممكن تحجزي فيها تاني وتريحينا منه. الأرقام بتقول إن اسكندرية فيها 100,000 مريض عقلي ونفسي، لهم مستشفى واحد فيه 850 سرير بس. ويا ريت المستشفى ده مخصص لاسكندرية واحدة، لا ده ال5 محافظات، إقليم غرب الدلتا كله. ولا بيحصل أن بعد فترة شلوفة واللي زيه المستشفى بتضطر ترميهم في الشوارع زي القطط والكلاب الضالة. بس هو بالشكل ده بيستحل لنفسه حاجات كتيرة جدا تحت حماية حضرتك، يعني ممكن يرتكب كوارث وتتورطي حضرتك فيها. اطمني، شلوفة ما منوش خطر، وإلا ما كنتش تحملت مسؤوليته وجبته هنا. وبعدين اللي حصل منه النهاردة ممكن يحصل من أي حد. أنا مش شايفة الموضوع مستاهل يعني. لا يا ماما، الموضوع فعلا يستاهل، ولازم حضرتك تاخدي موقف، مش بس من الناس اللي كانوا مرضى عندك، لا ومن الناس اللي مشغلينهم كمان. بصراحة بقى حضرتك طيبة جدا يا دكتورة، حد يبقى عنده مساحة بيت زي ده وفي موقع حيوي زي ده، وحضرتك دكتورة وابنك دكتور وكمان هيتجوز دكتورة، وبدل ما نستفيد من الأرض في بنى مستوصف أو مركز طبي سايبينها المصمت مخلفات حيوانية. هي المسألة كده، شلوفة هو المدخل لموضوع البيت. اوعى تفتكروا اني مش عاوز اعمل حاجة فيها مصلحتكم أو إني عقبة في طريق طموحكم، لكن اللي دايما بيحوشني الحس الإنساني، العشرة، الماضي الطيب. كل وقت وله ناسه يا طنط. حضرتك اكتفيتي بالوظيفة في مستشفى المعمورة وكنت بتدفعي للمرضى من جيبك، ورفضتي تشتغلي في مراكز خاصة، لكن احنا زماننا مختلف، زمن الفرصة الواحدة اللي لو ما اتمسكتش تطير وتطير معاها الأحلام، والفرصة دي معانا في قبضة ايدينا. المصمت والشقة اللي فوق نراضي أصحابهم بأي مبلغ ونهد البيت ونبني مستوصف أو مركز طبي أو مستشفى خاص نخدم بيها أهالي الحي والأحياء اللي جنبنا. هو ده الاستثمار، هي دي التنمية، المنظومة الصحية الشعبية. اشتراكات علاج أسرية، دفاتر علاج شركات ومؤسسات، توأمة مع التأمين الصحي. خلص لنا حضرتك موضوع المصمت، واحنا من تاني يوم بالاشتراك مع المساهمين هنهد البيت القديم. دكتورة مكارم، من حقك تدوري على مصلحة ابنك ده مهما كان وحيدك وقدامه المستقبل كبير، لكن اللي يشوفه حمدون هو اللي يصير. أنا مش عارفة أبدأ معاك بكام وإزاي، صدقني الكلام تقيل على لساني. أمال يا دكتور، دي عشرة وعمر. ده حمدون كان صبي في المصمت، وكان والدك الله يرحمه مطلع له شهرية عشان يوديكي ويجيبك من المدرسة، وبعد كده أهو كبر واشترى المصمت وانتي بقيتي دكتورة قد الدنيا ولسه ولا الإخوات. لكن بقى المصلحة تغلب. إذا كانت العشرة متقالة لسان حضرتك يا دكتورة، أنا بقى العشرة والمطرح مدوبين الكلام في حلقي. بتسأليني تبدأي معايا بكام وإزاي؟ أجاوب بإيه؟ المكان ده وطني والمصمت بطاقتي، أساوم على عمري واسمي وسمعتي. حتى لو وافقت إيه هو التمن؟ حق يا حمدون،
هو الوطن بيتباع بإيه؟ بالخيانة. والعمر لما بيتاخد يبقى لنا إيه؟ ما يبقى لناش إلا الموت. والاسم لما يتمسح نكتب مكانه إيه؟ مسح الاسم عدم. السمعة لما تضيع هنكسب إيه؟ الذل. كفاية يا حمدون، كفاية انت ونعيمة. انا ما طلبتش المستحيل، وبعدين ياما ناس كتير عملت مشاريع وهدت وبنت، بس حظك ان صعب ويمكن كمان ممنوع يبقى مدخل مركز طبي او مستشفى في مصمت، فقلنا نعوضك عن مساحة المصمت ده. مش هعرف ارد عليكي باكتر من اللي قلته يا دكتورة. مش فاهم اللي انت بتقوله ده فيلم عربي؟ وطن ايه وعشرة مين؟ انا خلاص اخدت موافقة المساهمين، ومجلس ادارة جمعية خدمات الحي هتتبنى الموضوع وكله مظبط. يا دكتور رفض، انا كده عملت اللي عليا تجاه امي وتجاه حمدون. كون بقى ان هو بيعمل الشويتين بتوعه علشان يوصل لاكبر سعر او علشان يفضل المصمت ويتوقف المشروع، فده كله خلاص كلام ما عادش ينفع. ما انا قلت كده من الاول، بلاش دخلات البر والاحسان دي، نلعبها خنق اداري، يا طلع في الروح وخلع يا اما خاف وسلم. ما هو برضو الموضوع ده مش سهل يا دكتور. وهتصعبه ليه؟ انا وهو في الهوا سوا، بس اللي يفرق ان هنا صيدلية وهناك مصمت. طول ما عندك مكان تجاري روحك في ايد الضرايب والتأمينات والصحة والإزالة والحي. طيب وافرض ان موقفه سليم ومحدش قدر يصطاده؟ يا دكتور طارق محدش يعرف يصطاد سمكة شقية. دايما اللي يقع هو الطيب الواضح النظيف سهل جدا تلوثه. اعتبرني موافق على كل اللي تعمله بخصوص المصمت. وكمان عارف هتقول ايه. موضوع الشقة اللي فوقكم اطمن، دي طبخة مستوية، دلوقتي هعرف طلباتها. سلام يا دكتور. كده يا دكتورة مكارم بدأت الرؤية تتضح، مين مع الدكتور طارق ومين ضده، وإيه هي مشاكله مع الناس ومين اللي حاول ليه. أرجوك ما تحملنيش مسؤولية اتهام أي شخص، أنا لسه مصر على اتهامي لنفسي. وأنا مصر إني أعرف منك تفاصيل أكتر وناس أكتر، وبرضه هعتبر حضرتك متهمة لنفسك، رغم إن ده مصطلح جديد علينا، إلا إذا ثبت عكس كده. أعتبر اتهامي لنفسي ده تحليل نفسي للقضية وللشخصيات اللي فيها، أكيد في نتيجة هنوصل لها. وأنا ما عنديش مانع، وسعيد جدا بتعاونك اللي ممكن يأثر علينا مسافة التحقيق. لكن أنا عندي سؤالين، واحد منهم قديم والتاني جديد. إيه هم السؤالين؟ الأولاني هو ال3 حاجات اللي حضرتك قلتي إنهم مرتبطين بيكي وكان ليهم دخل بموضوع الحادثة. إيه هم ال3 حاجات دول؟ أولا شغلي أنا كطبيبة أمراض نفسية وعصبية، أنا رفضت أن أستخدم من قبل المراكز الخاصة اللي بتمص في دم المريض، وده اللي وقف عائق أو حائل بيني وبين رغبة طارق في هدم البيت. ثانيا انتمائي للمكان اللي عشت وتربيت فيه وللناس اللي فيه، وصعوبة التفريط في الأرض وفي الناس خلاني عاجزة عن إني أخد موقف محدد بين ابني من ناحية وانتمائي من ناحية تانية. قصد حضرتك إن طارق لما لقي موقفك كده تمرد وبدأ يتصرف لوحده أو بالاشتراك مع المجموعة اللي هتشاركوا في المشروع، وده طبعا خلق خصوم أو تدخل لناس كتير. وثالثا يا دكتورة؟ ثالثا كياني وتكويني الفكري والإنساني. بمعنى إيه يا دكتور؟ المعنى هتعرفه يا سيادة الوكيل لما أكمل بقية الحكاية. اوعي ايديك سيبيني، انا داخل الدكتور رأفت، مالكيش دعوه بيا. دكتور رأفت جوه مريح شويه، استنى يا شلوفه. طب انا هناديله. ايه يا شلوفه عامل دوشه ليه؟ جورجيت مش عايزه تدخلني، هو مش النهارده ميعادنا يا دكتور؟ صحيح انا ناسي، لكن انا فاكر. جورجيت خليك انت مع الزباين بره. ايه يا شلوفه، البرشام بتاع المرة اللي فاتت ريحك؟ أوي يا دكتور، ده خلاني ضحكت كتير لغاية لما وشي فلق. عاوز منه تاني؟
يا ريت والنبي يا دكتور رأفت. ماشي يا شلوف، انا هديلك منه مع ان تمنه غالي، بس انا عشان بحبك مش هاخد منك فلوس. الله يخليك، ما انت عارف البير وغطاه المخروم. خد يا شلوف البرشام اهو. بس انا عاوز منك طلب صغير قد كده. اوامرك طلبات يا عم رأفت. عم رأفت؟ ماشي. انا عاوزك تعرف عم حمدون بيتكلم مع مين لما بيدخل مكتبه، او لما بيتكلم عن المصمت بيقول الكلام لمين. يعني عايزني جاسوس يعني؟ لا مش بالظبط. بص، اعتبرها صحوبية. مش انا بديلك البرشام اللي بيريحك؟ وانت عاوز مني الاخبار اللي بتتعبك؟ سهلة يا ابو رافت، من بكرة انا الدش بتاعك، ولا كفاية عليك الوصلة. الرب بقى يسامحني يا ماما نعيمة، ما هو انا كمان ما كنتش اقدر اسمع كلام زي ده وما اقولهولكيش. هو انا ليا حد في الدنيا غيرك انتي وبابا حمدون؟ لا والله أصيلة يا جورجيت يا بنتي، احنا ربنا حرمنا من الخلف، لكن شاءت الظروف ان والدك ووالدتك الله يقدس روحهم ماتوا ورا بعض، وفضلتي انتي عشان تملي علينا الدنيا انا وعمك حمدون. الله يطول في عمركم. انا كمان لما رأفت بيفتح معايا موضوع سيبان الشقة ما بدلوش عقد نافع زي ما فهمني بابا حمدون. اوعي يا جورجيت، الشقة بتاعتك زيها زي المصنع. وانتي جوه عننا الاتنين قاعدين، فضلتي قاعدة معانا، مشيتي معانا. طبعا، وانا ليا حد في الدنيا غيركم؟ واذا كان على رأفت انا بحاوده عشان لقمة العيش. تبيع يا جورجيت ابيع، تتنازلي يا جورجيت افكر، لكن الكلمة كلمتكم. يسلم بقك يا جيجي يا حبيبتي، وانا باذن الله يا بنتي لما يجي عمك حمدون هقول له يحرص من شلوفة ويتصرف مع رأفت بطريقته. كل يا شلوفة كل، دي كوارع بتلو تتبلع لوحدها بالهنا والشفا. الله يكرمك يا معلم حمدون، انت دايما مشبعني. عيب ما تقولش كده، انا زي ابوك يا شلوفة، بس خلي بالك انا بحبك عشان انت جدع وخدوم، وعمرك ما قلت لي على حاجة لا. ما اقدرش اقول يا معلم، لو قلت لا هجوع. لا بس خلي بالك من نفسك، المكان هنا فيه ناس وحشة كتير، اوعى حد يستغلك في حاجة كده ولا كده، اوعى شلوفة. ما تخافش يا معلم حمدون، انا صاحب لقمتي ومزاجي وبس. ايوه كده، اهو كده انت راجل جدع. خد بقى 5 جنيه اهي اتفسح بيها. 5 جنيه اتفسح بيها؟ خيرك سابق يا عم. يا عم انا بطلت اركب مراجيح من زمان. يعني خلاص تعبت يا نعيمة، كل يوم والتاني بتوع ضرايب ووراهم بتوع الحي، بتوع الصحة والتأمينات، مش ملاحق. ما كانش العشم يا دكتورة مكارم؟ لا اوعى تجيبي سيرتها على لسانك، انا عارف السم بيتبخ منين، وربنا ان شاء الله هينصرني. حمدون، انا كنت عاوزة كده اشور عليك بحاجة. خير يا نعيمة، في ايه؟ كنت عاوزة اقول لك ان طالما الموضوع يا اخويا دخل في ضرايب وصحة وغيره، واحنا خلاص كبرنا، وانا ربنا حرمني من الخلف، يعني بعد عمر طويل المصمت ده لو فضل مصيره هيكون ايه غير القفل. فايه رأيك بقى لو بعته على حياة عينك، وهي الدكتورة وابنها اولى من الغريب؟ أنا مش عنيد ولا طماع، بس بحب الدنيا وشغلي ومطرحي، ربنا مديني الصحة والعافية، أفرط ليه؟ ايه الزمن الغريب ده ما فيهوش غير بيع وشراء. يفتح الله نعيمة، مش هبيع ويانا الدكتور طارق وشلته. ممكن تقبل مني الهدية دي؟ ايه ده؟ دبلة خطوبتنا بتهديني بيها؟ ده تقليد جديد ولا ايه؟ بالعكس، ده تقليد قديم قوي يا دكتور.
الواحدة لما تزهق من خطيبها، لما تمل، لما تصبر أكتر من اللازم، بيجيلها وقت وبمنتهى الهدوء تخلع الدبلة وترجعها له تاني. في ايه يا بسنت؟ في ايه؟ اتكلمي. حصل حاجة مني زعلتك؟ أنا لما وافقت على الارتباط بيك، نص الموافقة كانت مبنية على طموح وحسابات، ونصها على مشاعر واحترام. لكن للأسف بقى انت عاجز يا طارق، وانا طول عمري ما احبش اضيع وقت، ما اقدرش استنى اكتر من كده. الارض والمصمت والكلام ده انا ما اقدرش. افرض ان المشروع ده فشل، اتجوز دكتور بيشتغل في مستشفى حكومي؟ سوري. منوعات الراديو. انا اتربيت على مستوى معين درامية. وعندي طموحات لازم احققها. ما انفعكش يا طارق، صدقني ما تضيعش وقتي. بس انا بحبك من زمان وما اقدرش ابعد عنك بالسهولة دي. وبعدين كمان موضوع الارض قرب ينتهي. رأفت معرض حمدون لضغوط اعتقد انه مش هيقدر يستحملها. تعتقد؟ لسه بتعتقد؟ انا خلاص قلت اللي عندي، وارجوك ما تحاولش الفترة دي انك انت تتصل بيا تاني، عن اذنك. بس انت عنيدة، ولما تنوي على حاجة ما بتتراجعش عنها. هتصرف يا طارق، بس سيبني افكر وقريب هنلاقي الحل. وحاول تتصل ببسنت، ها؟ لاني لو قلت لماما ممكن ما تصدق وتصور في بسنت. انت عارف موقفها من الجوازة دي. حاضر يا سيدي حاضر، انا هعمل كل اللي يرضيك، بس يبقى افتكرني بقى لما ربنا يديك وتبقى صاحب مستشفى. يعني هو انت هتقف تتفرج؟ ما انت ليك فيها. بس خلص انت بس. حاضر يا طارق هخلص. أستاذ بدر. أهلا جورجيت، ازيك؟ أنت فين يا أستاذ بدر؟ كده برضو سايب عمك حمدون بيتبهدل ويواجه عصابة لوحده؟ ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ انا ما اعرفش حاجة. تعالي في اوضه المحامين واحكي لي. اخيرا افتكرت ان ليك عم. ما تظلمنيش يا عمي، الذنب مش ذنبي. انت عارف العلاقة طول عمرها عاملة ازاي بين امي وابلة نعيمة. ده نصيب يا ابني، دي قدرة ربنا وحكمته. يعني نعيمة كانت هتقطع رجلك لو كنت بتزورني؟ انت واخد عنها فكرة غلط. ده بيت عمك، فاهم؟ وهيفضل مفتوح لك في اي وقت. ربنا يديك طول العمر يا عمي. ايه حكاية المصمت والمشاكل اللي عليه دي؟ مين اللي قال لك يا بدر؟ لا اللي قال لي بقى يا عمي. ايه الحكاية؟ شوف يا بدر يا ابني. جرى ايه؟ انت بتهددنا يا بدر ولا ايه؟ انا مش بهددكم، بس بحذركم، ابعدوا عن عمي. نبعد عن عمك ولا عن المصمت؟ قصدك ايه؟ القصد انت عارفه، من مصلحتك المصمت يفضل زي ما هو لغاية عمك ما يموت وتورث نصيبك. انا مليان ومش مستني موت عمي. كلام ولازم يتقال كده، لكن وقت ساعتها العين هتفنجل والجيب هيتفتح. ده مصمت بمساحة الأرض. برضو ما حدش منكم هيقدر يهوب ناحية عمي، وانا من النهاردة بالمرصاد وبالقانون. واحنا كمان بالمرصاد وبالقانون. ماشي يا دكتور طارق، العين بالعين والسن بالسن والبادي أظلم. كده حضرتك فعلا حليتي اللغز وساعدتينا في اننا نمسك اول خيط ممكن يوصلنا للجاني ده، بعد اذنك، الا اذا كنت لسه مصرة على انك المتهمة. يعني وجهة نظري وصلت لك يا فندم؟ طبعا وصلت. حضرتك الدايرة اللي طلع منها خطوط صعدت من الموقف، لكن قدرتك على تحليل نفسك خلتك تشعري انك السبب في الحادثة دي. بالظبط كده يا حضرة الوكيل، انا كنت سبب غير مباشر. اهو دلوقتي اقدر اطمن على طارق. تقدري طبعا، بس ثقي اننا هنحتاج حضرتك تاني، لان التحريات كده ابتدأت، لكن التهمة لسه ما ثبتتش على شخص معين. انا تحت امر حضرتك في اي وقت. انا ما قتلتش طارق، بالعكس انا اكتر واحد يهمني انه يعيش. انا بعتبر نفسي شريكه، يبقى ليه افكر في التخلص منه؟ مفيش سبب واحد يخليني اعمل كده. لو اي واحدة زعلت من خطيبها وفكرت انها تقتله كانت الدنيا نصها خلص ومن زمان.
وهي القطط بتاكل عيالها. طارق ده زي ابني، والمصارين في البطن بتتخانق لكن بتضمها بطن واحدة. ايه اللي ممكن استفيده من محاولة قتل طارق؟ انا طول عمري بعيد عن عمي حمدون علشان الشبهات والحكايات دي، اجي دلوقتي واضيع مستقبلي ومستقبل ولادي علشان وهم. أنا محدش أذاني ولا حتى طارق نفسه، كده أنا مقيمة في الشقة، حتى لو سبتها هاخد تمنها، مش أنا اللي أفكر بالشكل ده. حسبي الله ونعم الوكيل. أنا مستعد أتنزل عن المصمت وببلاش دلوقتي، بس الدكتور طارق يوم بالسلامة. ده لا حط إيده في جيبي وسرق رزقي ولا خطف لأمتي، ده عرض مشروع بما يرضي الله، أو ما أقتله ليه؟ أخيرا اعترفت يا شلوفة. الحبل الصغير اللي دايما بتربط بيه وسطك لقينا حتة منه جنب مكان الجريمة. ايوه، انا ضربت طارق عشان بحب حمدون. كذب. شلوفة كان مريض عندي بمرض عقلي وتعالج لمدة طويلة. لازم يكون ورا الجريمة حد تاني استخدم شلوفة. ايوه، انا اللي طلبت من شلوفة انه يقتل، بس ما يقتلش طارق. امال يقتل مين؟ يقتل حمدون. ايوه، طلبت منه يقتل حمدون. هودت رأفت، اخدت منه برشام وفلوس، بس انا ما قدرتش اقتل حمدون عشان هو اللي بيوكلني ويشغلني، لكن طارق بيضربني وعاوز يهد البيت. ضربته على راسه بالحديدة. الدكتورة أكيد هتسامحني. كما حضوريا على المدعو رأفت عبد العظيم سليمان بالسجن لمدة سنة نظير تحريضه على القتل، كما تأمر المحكمة بإيداع بدوي متولي السيد وشهرته شلوفة في المصحة النفسية لبيان مدى صحة قواه العقلية. رفعت الجلسة. محكمة. بسم الله، فتحت الجلسة. النيابة تتفضل. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، أستهل مرافعة النيابة اليوم في هذه القضية بقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. صدق الله العظيم. ولو اتبع الأبناء أوامر الله وهديه ما مات آباء وأمهات بسيف الوحدة والعزلة، ولا هرب أي منهم إلى نهاية مأساوية ظنا منه أنها الملاذ من قطع الأرحام ونكران الفضل على أبنائهم. وهذا ما تؤكده واقعات هذه القضية، والتي سأرويها لعدالتكم تبعا لتسلسلها، حيث بدأت برنين جرس التليفون في شقة المجني عليهما زايد عبد اللطيف وليلى سعيد عبد الرحيم. ألو. وبعدين بقى، ده شيء يتلف الأعصاب. انت هترد ولا اقفل السكة؟ برضو مش عاوز ترد؟ طيب، ده شيء مش معقول أبدا. كل يوم تليفونات ومفيش حد بيرد. قسما عظما لو ما ردتش انا هبلغ البوليس. انا مجدي يا بابا. مجدي ابني؟ ايه يا بابا مالك؟ سلامتك في ايه؟ لا بعدين يا مجدي هبقى احكي لك. انت قلقتني، ارجوك فهمني في ايه. انا كنت حزورك انت ومراتك فرح بكره ولا بعده، لكن ما بدهاش بقى. انا جاي لك في السكه عشان ما سيبكش قلقان كده. بس ارجوك ما تتاخرش يا بابا. مسافه السكه. مع السلامه. مفيش مشكله، انا هبلغ مباحث التليفونات
وخلال 48 ساعة بالكتير هيقبضوا على اللي بيطلبك وما يردش وياخد جزاؤه. الحكاية مش مستاهلة يا ابني. ازاي يا بابا؟ والقلق اللي انت فيه ده؟ ايوه صحيح، الاتصالات دي عاملالي ازعاج، بس في النهاية اللي بيعاكسني ده اكيد هيزهق ويسيبني في حالي. انا مش موافق على الكلام ده. ما تشغلش بالك انت، انا كفيل بحل المشكلة دي. طب ايه رأيك لو سبت شقتك وجيت قعدت معايا هنا انا وفرح؟ لا لا يا حبيبي، انا مبسوط كده. ويعني انت لما كنت قاعد معانا كنت تعبان يا سي بابا؟ تعبان مرتاح، انا ما باخدش راحتي الا في شقتي. وهو كان ايه بس اللي حصل؟ ما تسيبني على راحتي يا مجدي يا ابني. القهوة. متشكر يا فرح. طب عشان خاطري اسمع كلامي وتعالى عيش معانا هنا. مجدي. ايوه فرح، عاوزاك في كلمة. عن اذنك يا بابا. دقيقة واحدة يا بابا، دقيقة واحدة. انت اتجننت؟ عاوزه يرجع يعيش معانا تاني؟ عاوز تخنقني وتقضي عليا؟ كلامي اللي بتقوليه ده احنا اللي هنعيد ونزيد ولا ايه يا مجدي؟ طيب وطي صوتك. هي كلمة واحدة، لو رجع يعيش معانا انا هسيب لك البيت. وانا برضو ارضى انك تسيبي بيتك بالسبب يا فرح. بابا عن اذنكم. بابا فرح ما تقصدش فرح. بيتك ده انا مش داخله تاني، ولو حبيت تشوفني انت عارف العنوان كويس. بابا عاجبك كده؟ ايوه عاجبني. الو، مين بيتكلم؟ الو، زي دودي موجود؟ زي مين يا اختي؟ زي دودي. انت مين؟ انت مالك؟ ايه الاخلاق دي بقى؟ في ايه يا مدلال؟ واحده لسانها طويل يا بيه وبتقول عاوزاك. دي تبقى هي. هات التليفون وروح انت. ادي التليفون. مستنيه ايه؟ ما تشوفي شغلك. حكم يكونش راجل يا اختي اتجنن وبيحب على كبر دي الخيبه. الو زي دودي، روح قلبي، وحشتني موت. انتي وبعدين معاكي بقى يا لولو. انا قلت لك انا راجل كبير في السن ومش بتاع الحواديت دي. انا يا بنتي انا نفسي اشوفك. ممكن؟ مستحيل طبعا. اخس عليك يا زيدوتي، اول مرة اطلب منك حاجة تكسفني كده. يا بنتي انا لو قعدت معاكي في اي مكان عام الناس مش هيسيبونا في حالنا. انت مش عايش لوحدك في الشقة؟ طب ليه بقى ما زوركش فيها ونتعرف على بعض كده اهو؟ انت باين عليكي عفريتة. ده انا قطة كمشانة وغلبانة. طيب كلميني بعد ساعة واحدة بس. بحبك قوي يا زيدوتي. مع السلامة مع السلامة. يا مدلال. ايوه يا زيد بيه. اخلصي بسرعة من شغل البيت ده لأني افتكرت مشوار ضروري ولازم أعمله. يلا قدامك ساعة واحدة بس. لو مستعجل يعني أنا ممكن أخلي الباقي لبكرة. لا ما تخليش، خلصي كل حاجة النهاردة وبكرة ما تجيش. الله، حصل مني حاجة يا بيه؟ لا ما حصلش، دي يا ستي أجازة مني ومن شغل البيت. ولا أقولك أنا هديلك أجازة لآخر الأسبوع. هو في إيه يا بيه؟ مش شغلك، اعملي اللي بقولك عليه وبس. حاضر. يا خبر، ده أنا كنت فاكراك عجوز قوي قوي. أما أنا فعلا عجوز، هي دي عايزة كلام؟ طبعا عاوزة. حضرتك آخر مرة شفت نفسك في المراية كانت إمتى؟ أنا طبعا كل يوم ببص في المراية. تبقى مرايتك مغشوشة. انت لا يمكن يكون عمرك أكتر من 50 سنة. لا، أنا أكبر من كده بكتير. 1 2 مش مهم، السن مش دليل على العجز، خصوصا لما يكون الواحد محافظ على شبابه زيك. لولو يا بنتي أنا لا بلاش بنتي دي، أحسن كده بحس إن أنا عيلة صغيرة وانت عجوز خالص يا زيدوتي. إيه زيدودي دي؟ أنا اسمي زايد. وشوفي بقى لما أقولك أنا سمحتلك تيجي بيتي عشان أعرف منك وبالتفصيل إزاي عرفتي اسمي ونمرة تليفوني، وأعرف كمان إيه حكايتك بالظبط وعايزة مني إيه. سعيد عبد الرحيم. تفتكر الاسم ده؟ سعيد عبد الرحيم مات من 7 سنين.
ايوه افتكرته. ده بلدياتي ومن اعز اصحابي. أنا بنته الوحيدة اللي خلفها على كبر. انت بنت سعيد عبد الرحيم؟ بعد ما مات ماما اتجوزت، وعمي صمم أعيش في بيته علشان يحط إيده على القرشين اللي ورثتهم من أبويا. وفاتت السنين وأنا بتعذب ما بين عمي وجوز أمي، وفي الآخر طفشت منهم كلهم. رحت فين؟ جريت على اللي افتكرت إنه بيحبني زي ما بحبه، على أمل إنه يتجوزني زي ما وعدني. لكن للأسف استغل فرصة إن أنا بستنجد بيه من الجوازة اللي صمم عمي يفرضها عليا. وأول ما طلع النهار عماد طردني من بيته. طب وليه ما رجعتيش لعمك رجعت وأنا مهمومة ومش طايقة نفسي ولا طايقة الدنيا، وحكيت له على اللي حصل من عماد. بعدها أغمى عليا من كتر الضرب، ولما فقت لقيت نفسي محبوسة في أوضتي ومقفول عليا باب بالمفتاح. كان لازم عمك يشوف اللي اسمه عماد ده ويحاول يتمم جوازك منه بأي وسيلة. كنت فاكرة إنه هيعمل كده ويقف جنبي، مش يضربني من غير رحمة، وكمان يحلف بشرفه إنه هيقتلني. لولو، أنا صحيح غلطت لما هربت من عمي ولجأت لعماد، بس لو ما عملتش كده عمي كان هيجوزني لواحد دمه تقيل وما بحبوش من أول ما شفته، وغير كده كمان شكله مبعجر وعينيه بتخوف. كان مفروض بدل ما تلجئي لعماد تتصلي بيا وتلجئي لي أنا. لو كنت عرفت طريقك قبلها كنت عملت كده، لكن للأسف ما عرفتش اسمك ونمرة تليفونك إلا لما عمي حبسني في أوضتي، وحتى دعبس في كل اللي عينيا تقع عليه، ولقيت الجواب والأجندة دي. ده جواب كنت بعته لوالدك من زمان لما كنت في زيارة لأوروبا. أول ما قريته حسيت إنك الإنسان الوحيد اللي ممكن يحميني من عمي ومن الدنيا كلها. علشان كده هربت من بيت عمي واتصلت بيك. ومن بعد ما اتصلت بيا ولحد ما شفتك كنت عايشة فين؟ عند واحدة صاحبتي اسمها غادة. بتبصيلي كده ليه؟ لأني محتار في أمرك. أبوس إيدك، أنا في عرضك، مش عاوزة أتبهدل أكتر من كده. اعتبرني خدمتك، اعتبرني أي حاجة، بس ما تتخلاش عني. من اللحظة دي البيت هيكون بيتك وأنا هكون مسؤول عنك. انت ازاي تسمح لنفسك تكلمني باللهجة دي؟ يا بابا انت مش في وعيك. مجدي انت اتجننت؟ البنت دي لازم تمشي من الشقة فورا. لولو مش هتسيب البيت ده طول ما انا عايش فيه. ازاي تسمح لنفسك بعد العمر ده كله انك تقعد بنت زي دي معاك؟ خلاص مش خايف على اسمك وسمعتك وسمعتنا احنا كمان؟ قلت لك دي بنت انسان عزيز عليا ومستحيل اتخلى عنها في وقت هي محتاجالي فيه. لها اهل يحلوا مشاكلها ويتكفلوا بيها. لولو ملهاش حد غيري النهارده. انا مش فاهم انت متمسك بيها ليه؟ في اكتر من سبب يا سيدي، واهمهم انها خلت لحياتي طعم ومعنى، ويمكن تحفظ الجميل وما تتنكرش ليا. ما هو لو انت ما طردتهاش انا هطردها بالذوق بالعافيه هطردها كده. طب اتفضل اخرج من بيتي. بابا انت جاي تتحكم فيا بعد ما خليتك راجل صاحب مركز محترم؟ ارجوك يا بابا اخرج، قلت لك اخرج. لا ما دام وصلنا للمستوى ده فما تزعلش مني لو اتصرفت اي تصرف يزعلك. اخرج بقول لك، اخرج. بابا زايد انا ماشيه. رايحه فين يا لولو؟ مش عارفه بس لازم امشي. لولو انا ما يخلصنيش انك تخسر ابنك عشاني. لا ما تاخديش في بالك، مجدي بس منفعل، لكن بعد كده هيهدى ويقتنع بكلامي. ولو انا خلاص ماليش مكان في البيت ده. طيب ومين بقى هيقول لي يا زيدودي بعد ما تمشي؟ انا قلتها لك من شقاوتي وحبي للهزار، ولاني كنت عاوزه اوصل لقلبك باي وسيله علشان تنقذني من القتل والهم اللي كنت فيه. لولو انا اسفه لاني خليتك اتعلقت بيا. ما عادش ينفع للاسف، انا خلاص اتعلقت بيكي ومش هقدر استغنى عنك مهما كانت الاسباب.
بابا زايد. أنا مش زايد، أنا زيدودي يا لولو، زيدودي. قال لك ايه المحامي؟ سيبيني دلوقتي يا فرح أرجوكي. بقول لك ايه، ما هو لو زعلك ونرفزتك دي هتجيب نتيجة كنت سبتك تهد الدنيا، لكن خلاص ابوك اتجوزها، والمفروض بقى تفوق وتفكر ازاي تحمي ميراثك من ابوك قبل ما تشاركك فيه الست لولو. انت كل اللي يهمك الفلوس والميراث وبس، وسمعتي وسمعة العيلة. سيبك بقى من كلام الانشا ده وخليك واقعي. ها، المحامي رأيه ايه في قضية الحجر؟ قال لي ان ممكن طبعا نحجر عليه والمحكمة تحكم بفسخ عقد جوازها منه. بس انا ازاي اقف قدام ابويا في المحكمة؟ ازاي؟ وانت تقف قصاده ليه؟ ولا تروح المحكمة من اصله ليه؟ مش في محامي؟ ايوه، بس المحصلة في النهاية اني دخلت ابويا المحكمة وبهدلته. يعني ايه؟ يعني مش هرفع قضية حجر على بابا. طيب انا بقى والولاد في بيت بابا من دلوقتي ولحد ما المحكمة تحكم على ابوك بالحجر. عن اذنك. انت عاوز مني ايه تاني يا عماد؟ عاوزك انت، انا بحبك. لو بتحبني ما كنتش عملت العملة السودة وبعدها طردتني في الشارع. وقتها ما كنتش اقدر اعمل حاجة، لكن دلوقتي ممكن. انت عرفت مكاني منين؟ من يوم ما هربتي من بيت عمك وانا بدور عليكي في كل شارع وحارة، لحد ما جمعتني الصدفة بيكي انت والعجوز اللي معاكي امبارح في السينما. عماد سيبني اعيش ارجوك، انا خلاص اتجوزت، واللي شفته معايا هو جوزي اللي فتح لي بيته وسطر عليا وخلاني ارفع راسي وسط الناس. الله، طب انا هعيش ازاي من غيرك يا لولو؟ بطل شغل الاونطه بتاعك ده، ولو سمحت بقى لا تعتب البيت ده بعد كده ولا حتى توريني وشك. اتفضل امشي. وعمك اللي بيدور عليكي بشمعة. انت بتهددني؟ انا خلاص ما عدتش خايفة منه، انا على ذمة راجل، وراجل غني كمان وله مركزه بين الناس ويقدر يوقف اي مخلوق عند حده، وانت كمان اولهم. ده اخر كلام عندك؟ وغيره مش هتسمعه مني يا عماد. فاكرة كنا بنتقابل فين؟ هستناكي بكرة هناك وفي نفس ميعادنا، عشان في كلام كتير قوي لازم اقولهولك. قلت لك مش هشوف وشك بعد الساعة دي كده. طيب انا ماشي يا لولو، وعلى الله ما تجيش في الميعاد يا لولو. سلام. انت ليه مش عاوز تصدقني بس يا بيه؟ لانك خلاص بتشتغلي دلوقتي لحساب مجدي ومراته فرح، وكل اسرارنا انا ولولو بيعرفوها اول باول عن طريقك. خوفي عليك هو اللي بيخليني ابلغهم، بقول لهم على الحاجات اللي بخاف منها واكش منها يا زايد بيه. يا زايد بيه، انا بخدمك من ايام المرحومه مراتك، وعشرة العمر دي بتخليني اعمل كده. ولولا عشرة العمر اللي انت مش عامله لها حساب انا كنت طردتك من بيتي من زمان. الله، وليه تيجي على نفسك؟ انا من الساعه دي مش هخطي عتبة بيتك تاني. تعالي هنا. رايحه فين؟ تعالي يا فندم. بقول لك ايه، الشاب اللي بيطلب لولو في التليفون بيجي لها هنا في البيت في عدم وجودي، وهي تستجري تقابل حد وانا موجوده في البيت. طب عموما من السعادة ما تشغليش بالك بيها، انا هراقبها بنفسي واتصرف، وحسك عينك تجيبي سيرة الموضوع ده لمجدي ولا فرح مراته. سامعة يا بيه. انت اتجننت يا مجدي؟ مفيش حل غير كده. مين اللي قال؟ ما المحكمة قدامك وممكن تحجر عليه وتنتهي من المشكلة دي. قلت لك ان انا رافض ادخل ابويا المحكمة. وتفتكر لما تقتلها هتحل المشكلة؟ ايوه. طب افرض بقى البلطجي اللي اتفقت معاه يخلص عليها اتقبض عليه وجاب رجلك قدام النيابة. مش هيحصل، لاني راسم له خطة ما تخرش المية ابدا. بلاش يا مجدي. ممكن ما تتدخليش وتسيبيني اتصرف؟ خلاص انت حر. ام دلال، انت وصلت الشقة امتى؟ من ساعة واحدة بس، ويا ريتني ما جيت ولا شفت بعينيا اللي شفته. المجني عليه والمجني عليها كانوا في مكانهم هنا بالظبط ولا حد حركهم؟ لا يا بيه، محدش قرب ناحيتهم نهائي. وباب الشقة كان مفتوح لحظة ما جيتي؟ لا، كان مقفول وفتحته بالمفتاح اللي في ايديا ده. طب يا ام دلال، تعرفي مين اللي كان بيتردد عليهم في الفترة الأخيرة؟ العلم عند الله يا بيه. انا باجي انضف الشقة واطبخ واخد بعضي واروح ماشي على طول. هو المجني عليه كان متعود يشيل فلوسه فين؟ كل اللي اعرفه
ان في ضلفه يا بيه في الشفونيره قافلها على طول، وضلفه تانية في الدولاب اسم الله على مقامك برضه قافلها على طول ومفتحهم معاه هو بس. الضلفتين مكسورين واللي كان فيهم اتسرق. اكيد اللي سرقهم هو اللي عمل عملة الصدى بعيد عنك وخلص عليهم. لا يا ام دلال، لا، القاتل كسر الضلفتين وسرق اللي فيهم علشان يضللنا، والدليل انه دخل الشقة بدون اي مقاومة وما سابش اي اثر لبصماته. مش فاهمة حاجة من اللي بتقوله ده خالص. بعدين هتفهمي. والدي ما كانش بيحب يتعامل مع البنوك، وكان بيحتفظ بكل فلوسه في شقته، وبالذات في ضلفة الشفونيرة. أما ضلفة الدولاب فأعتقد إنه كان بيحتفظ بكل المستندات المهمة. انت لسه مصمم ان اللي دخل الشقة وقتل المجني عليهم كانت نيته السرقة؟ يعني الفاعل حرامي؟ الواقع بيقول كده ليه؟ لا، الواقع غير كده، وعشان نوصل للحقيقة لازم تساعدنا يا أستاذ مجدي. يا سيادة الوكيل، أنا قلت لك كل اللي عندي. التحريات أثبتت إن كان في خلاف بينك وبين والدك بسبب جوازه من المجني عليها لولو. قل لي، هل الخلاف ده كان بسبب فرق السن بينهم؟ السن والمركز والمستوى والبيئة وحاجات كتير قوي. طيب، ولما أنت فشلت في إقناع والدك بطلاقها وطردها من شقته كان رد فعلك إيه؟ ولا حاجة، سلمت أمري لله. بالبساطة دي؟ انت سيادتك بتشك فيا؟ معقول اقتل والدي؟ معقولة ده انا رفضت ادخله المحكمة واحجر عليه. انا ما وجهتلكش اي اتهام لان لسه التحقيق ما انتهاش. كل اللي يهمني اني اعرف كل المعلومات اللي عندك. انا قلت كل اللي عندي. تفتكر ان القاتل ممكن يكون عم المجني عليها لولو؟ ليه لا، دي كانت هربانة وبيدور عليها بشمعة عشان يقتلها. والدي الله يرحمه أكد لي الكلام ده. طيب، اتفضل وقع على أقوالك. التحريات أثبتت إن عم لولو المجني عليها كان في المستشفى وقت الجريمة بالذات، كان بيتعمل له غسيل كلوي، وده ثابت في الدفاتر الرسمية وشهادة الشهود. بس ده ما يمنعش إنه يكون كلف حد بقتل لولو وجوزها زايد، رغم إنه أنكر معرفته بجوازهم وعنوان إقامتهم، لكن الاحتمال قائم. في الحالة دي لازم تعمل حصر بكل المترددين عليه في المستشفى قبل وقوع الجريمة وبعدها. ومجدي خليه تحت المراقبة لحد ما نوصل لخيط يحللنا لغز الجريمة. أنا خلاص اتخنقت. المخبرين ماشيين ورايا في كل خطوة. انت اللي جبته لنفسك. وطي صوتك يا فرح لحد يسمعك. قلت لك بلاش، ما سمعتش كلامي. انت ليه مش عايزة تصدقي ان اللي قتلهم واحد في اللي اتفقت معاه؟ عليا انا الكلام ده. يا فرح ده الراجل رجع لي الفلوس اللي خدها مني لانه ما عملش حاجة. عمل ما عملش، انا سايبه لك البيت انا والولاد لحد ما تثبت براءتك يا استاذ. خير يا ام دلال؟ اصل انا طلبت قبلك يا سعادة البيه لان عندي كلام ما قلتوش لضبط المباحث لما خد اقوالي. يعني الكلام ده مهم يا ام دلال؟ مهم قوي يا سيادة الوكيل. طيب مستنية ايه؟ ما تتكلمي. هقول. طيب بوليس. خير يا باشا. انت عماد؟ عماد؟ ليه؟ انا عماد. طب يا اخي مش تقول لي اتفضل؟ ده انا جاي لك مخصوص عشان اتفرج على شقتك، اصل انا سمعت انها تحفه. هو في ايه؟ حالا هتعرف. وهكذا يا حضرات المستشارين أرادت عين الله الساهرة أن تكشف لنا عن القاتل بعدما صاحب التحقيق الكثير من الغموض الذي بدده شك الشاهدة أم دلال في القاتل الماثل الآن أمام عدالتكم، والذي أيد لنا باعترافه تفصيليا في التحقيقات صدق منوعات ظنها. الراديو حصريات درامية. أن علمه بثراء المجني عليه زايد عبد اللطيف عن طريق المجني عليها لولو أثار صوابه، وركز كل اهتمامه في الحصول على هذه الثروة بمساعدة المجني عليها، لكنها أبت ورفضت أن تخون الرجل الذي آواها وفتح لها قلبه وبيته، فزاده رفضها تصميما في الحصول على هذه الثروة
وأخذ يطاردها باتصالاته التليفونية والزيارات المباغتة في عدم وجود زوجها المجني عليه. ولما ضاقت به السبل هيأ نفسه لارتكاب جريمته الشنعاء عمدا مع سبق الإصرار، فتوجه إلى مسرح الجريمة وقدم نفسه للمجني عليه زايد على أنه زوج المجني عليها لولو، وذلك بمقتضى عقد زواج عرفي مزور، وادعى هروبها منه وصمم على اصطحابها معه، إلا أن المجني عليه زايد تصدى له فعاجله المتهم عماد بطعنة من سكين كان يخفيه في ملابسه أجهز بها عليه، ثم أجبر المجني عليها على إرشاده عن الثروة وهي تكاد تموت من الرعب، حتى استولى على المسروقات التي ضبطت بسكنه. وقبل خروجه من مسرح الجريمة أجهز عليها خشية أن تسلمه للعدالة. لذلك ولكل ما سبق تهيب بكم النيابة ألا تأخذكم به رحمة ولا شفقة، وتطالب بتوقيع أقصى عقوبة عليه، والأمر مفوض لعدالتكم. محكمة. بعد سماع أقوال الشهود ومرافعة النيابة والدفاع، وبعد أخذ رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة بمعاقبة المتهم عماد برهومة بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة.